حبايب، شلونكم؟ اليوم حنسوي تبسي البتيتة بالكبدة الدجاج والجبن. هاي عندي بتيتة سلقتها نص سلقة وحفرتها، وهذا الحشو مالتها حخليه حطه بالتبسي. وهاي عندي طماطيات ثلاثة حفرتها وحطيت لها رشة ملح. عندي هذا الجبن المبروش الموزاريلا. هاي كبدة الدجاج حطيت لها شوية دبس رمان وكاري وفلفل اسود، رشة رشة، وطماطة وبصل، تقريبا بصلة صغيرة، ومعدنوس رشيت عليها. وهذا عندي هنا الثوم، ثلاث فصوص للصلصة اللي نسويها للتبسي. هسه نسوي الصلصة وتابعوني. هاي حبايب احط شوية دهن، عندي دهن، هذا دهن من مالنا، شوية شحم عندي حطيته ينطي طعم، وهاي شوية زيت. هاي عندي الثوم ثرمته ناعم، اسوي الصلصة. بس شوية نحمسه ونحط الصلصة عليه. هاي عندي الصلصة هنا ضربتها بالخلاط، تقريبا ثلاث طماطيات. حطيت فيها وخاشوقة معجون وياه عمود الصلصة، وحط له دبس رمان تقريبا ثلاث خواشيق، خاشوقتين هواية، وصلصة. اثنين زايدة، لأن أنا الكبدة هم حطيت لها دبس رمان. هاي عندي هاي الصلصة مالت اللي بحطها. هاي بالانجليزي والله ما اعرف شو اسمها، هاي النيولات ما ادري شو اسمها، باربيكو. باربيكو، انسى اسمه. هاي خلصانة ما باقي بيها شي، بس تنطيها طعم طيب للصلصة. ورشة فلفل صغيرة بحطها. ما احط لها بس شوية فلفل، رشة هيجي اقل من خاشوقة الشاي تقريبا. هسه شوية تنطبخ ونشوف لكم اياها. هاي حبايبي نحط هاي البوتيتة اللي ثرمناها هنا ببطن التبسي، لان هو مستوي. هذا انا سلقتها قلت لكم نص سلقه البوتيتة، عمود حفرتها. هاي هنا نحشيها. هاي عندي كبده مال دجاج وياها قلوب، وحبيت اسويها هيك احشيها واصفها هنا، يعني هاي تصير للعشاء طيبه ويا الخبز. هاي هيجي هسه اكملها واشوف لكم اياها شلون احط لها الصلصه. هاي حبايب حطيت البوتيته اللي اني نسيت احط الصلصه عليها، هسه نحط الصلصه فوق البوتيته هاي المسلوقه، وتصير شويه بها حموضه. حط هنا البوتيته المحشايه، هاي هيك. هسه اكملها وارجع. هنا الصلصة على البوتيتة. هاي الطماطة هم حشيناها. هسه نحط لها هنا جبن. هاي حبايب، هو كيف الواحد يجي يحط لها جبن تصير اطيب، يعني الجبن والماء مثل ما يريدها بجبن عادي، بس على الصلصة وتطببها بالفرن درجة 150، والما عنده فرن على الطباخ اللي فوقها من تصير، بس شوية يحمر الوجه بالفرن. او ما مثل ما عنده فرن، يريد بس يطبخها على الطباخ شوية وكله مستوي، ويغطيها هو يموع الجبن، قبق بأي شي يغطيها هو حيموع الجبن. هاي هسه نحطها بالفرن ونرجع لكم حبايب. هسه كملت الأكلة مالتنا، طلعناها. هسه نشيل من عندها، نقطع لكم قطعة شوفوها. بسم الله. هاي البوتيتة، هاي هنا الطمطاية. يعني حتى إذا مرات قليلة البوتيتة حطوا طماطم، طماطم طيبة والجبن. هاي هنا الجبن بيها، بس هاي الطماطم حشاية. هاي حبايب كمل العشاء مالتنا، وهاي سوينا للتبسي بتيتة محشية بالكبدة الدجاج والجبن، وتسووا تاكلوا بألف عافية ومع السلامة.